الله، السلام عليكم. عليكم السلام. حياكم الله، اهلا وسهلا من الكويت، مو؟ إي من نعم، الكويت. طبعاً. إيه، ابو يوسف. الله سالم يحييك. حمران. حياكم. ضيفنا من الكويت اليوم، زارنا ومشرفنا ومنورنا. بخليجي 25 هم جيت؟ لا والله. هاي اول مرة؟ جيت بعد لا، ثالث مرة. ثالث مرة. اي والله، جينا عند اخونا ابو احمد. كان ليش ما ما تجينا احنا؟ احنا ابو احمد يمثل العراق بالنسبة لي كله. والله صح. مو البصرة، اي والله. يا حبيبي. زين، ابو احمد، انت هم جاي للكويت لا لا؟ انا اي، مقيم، اروح واجي. ها، حياكم. اي والله. أيوة. واليوم حياك. مشرفنا ابو يوسف والساعة المباركه. احنا شرفنا. تفاجأنا ونورنا. بالكرم العراقي والطيبه، خفه الدم وناس طيبه، واخذنا فكرة للامانة انهم اهلنا واكثر من اهلنا، واحنا دائما نتشكر من اصغر واحد لاكبر واحد، وندعي من الله الله يستر عليكم وعلى جهالكم وعلى العراق كله ان شاء الله. زين، احنا نريد نروح للكويت، شلون؟ والله ان شاء الله الله يهديهم هناك بالكويت. اي والله، ويفتحون احنا هم نريد الحدود. نروح للكويت مثل ما تجون للبصره، هم نريد نروح للكويت. احنا نتمنى إن شاء الله تصير، إن شاء يشيلون الله. الحدود كلها وتصير دولة عافية واحدة عليك. ونروح نريد شلون مثل ما تقول على أيوة. قلب، على قلب واحد. ان شاء كلنا احنا الشعوب على قلب واحد، بس الحكومات مو على قلب واحد. والله هذا صحيح. المشكلة. والله صحيح. اخونا ابو فرحان هم من الكويت. حياك الله. الله يحييك فرحان. ويجيك، الله حبيبي. يسلمك، يا هلا يا مرحبا، الله يسلمك. شلون هالاجواء، حلوة؟ والله اجواء ممتعة حيل، ما شاء الله تبارك الرحمن، حلوة الاجواء. هدول قلبك. اي والله. يوميا تسلم. يقول لي وديني للكورنيش، بخاطره يجي للكورنيش. والله. هسه هو شافك طبعا، شايفينك بالتلفزيون هم ونعم والله فيك. باليوتيوب، العفو، والتلفزيون، وقالوا ابو احمد صح لنا، نريد نسلم اي والله. ونتعرفون نسلم عليك. عليكم. يا حبيبي. ونقول طبعا بيض محتواك الله طيب. وجهكم، ما قصرتم. متشكر من عندك. يا عمري. امانه الله، واهل انا من اهل البصرة. إيه. اهل البصرة رفعت راس وتنومس. اي نعم. رحت هناك ونعم بالكويت، والله العظيم يعني نسوي له تكريم. والله تخجل، اخجل من قد ما يمدحون اهل البصرة. فيك. ونعم والله رفعت فيك. راس، والنعم من العراق كله، بس اهل البصرة رفعت راس ونتنومس بيهم. ترى هذا مو تقليد، هذه عادات وتقاليد أي والله. عندكم، وهذا شيء قديم مو جديد. نعم. احنا سالنا اهلنا واجدادنا، قالوا البيت العراقي هذه عاداته وتقاليده، الكرم يعني مو شيء جديد عنده ولا يصطنع. الشيمه شلون، مثل الشيمه العربية مثل ما تقول. نعم، شيء من عاداتنا العربية. وتقاليدنا. اي نعم، اي نعم. صحيح. حتى ابو القهوة مو راضي ياخذ فلوس، والله هو صحيح. طفل صغير. والله صحيح. هذا بلا رياض على الله الكرم وجهه. والعز. إي والله. والله. نجي ويانا 100 تستاهلون. دينار كويتي. وأنتم تستاهلون. نرجع ويانا 100 دينار كويتي والسيارة full هدايا. اي والله، ما تقصرون. تستاهلون. والله. والله بيض الله وجهكم، ما يا بعد قصرتم. روحي. كلكم كرم وكلكم طيب يا ان شاء الله. بعد روحي. اي والله. لك التوفيق. الله يعزك. اتمنى لك التوفيق. الله يسلمك. يا بعد روحي. واعلى واعلى بعد. قناة كاظم البهادلي. والنعم والله. قناتك نعم. صراحة انت نور ومنوره، والله يوفقها ان شاء الله. الله يسلمك يا واحنا بعد. ندعمها. تدور تبينا عمرك. نحط لك جائزة، تسوي مسابقة، احنا حاضرين. كفو. حاضرين. اي والله. كفو. تستاهل. حاضرين والله. ابد. يا والله بعد روحي. تستاهل. احنا ان شاء الله عندنا برنامج يوم الخميس، هم جوائز للاطفال نوزعهن. حلو. احنا كل شهر هيك نوزع هدايا. بس تم. الله يحفظك. احنا نلتزم ويا ابو احمد، بكره ندز لكم تبرع من لكم هدايا. كفو. حق الأطفال. اي والله. إي والله. كفو. حبيبي. تستاهلون والله. الله تستاهلون يعزك. والله. إي يا نعم. بعد والله روحي. تستاهلون. تستاهل. شعب طيب تستاهل. وحبيب والله. تسلمه. عز الله ونعم. نعطيكم 50 دينار كويتي، كم تطلع؟ 250. هي 250. شوف الكرم. هذه ودي مو الكرم. كرم، هذه هذه هدية. عاداتكم وتقاليدكم. الله يعزك. احنا هم نردها لكم، تستاهلون. اي نعم. اي والله تستاهلون. هذه طبعا هدية. شوفوا تقرب قرب دام لقرب برنامج لي. الاطفال العراقية فدوى لقلبك. يسعدهم. طبعا هاي ايش أما قد هذا- تقريبا؟ 250، 50 دينار. 250، 50 دينار كويتي. يستاهلون. تبرع بها ابو يوسف سالم سالم. أبو يوسف الحمراني. أبو سالم يوسف. الحمراني، تحياتي لك. تستاهلون. وهاي هدايا للاطفال ان شاء الله يوم تستاهلون. الخميس راح نوزعها لكم. تستاهلون. okay، وراح لكم العنوان. لان تستاهلون انت والله، وجهك شرح تستاهل. ويستاهل. الله يعزك. اي والله، الله يستاهل. يعزك والله يوفقك. نريدك الله يسلمك. تستمر. حبيبي. إن شاء الله. نريدك تستمر. الله وياك يوفقك. مؤيد الله يوفقك. القاضي، اخوك ابو احمد. والنعم. سالم حمران وابو فرحان. نعم. الله ينعم أي والله، حالك. أبو جاسم. الله ينعم. حيا الله جاسم. حبيبي يا ساكت جاسم. جاسم ما يريد يطلع. موفقين. الله يوفقك. تحياتي لكم. يا هلا.